شعر الكثير من مشاهير الوطن العربي بالصدمة بعد علمهم بوفاة الفنانة المصرية زبيدة ثروت، وهو ما عبروا عنه عبر حساباتهم على مواقع التواصل الاجتماعي. نقدم لكم ملخص لما قاله المشاهير في رثاء الفنانة الراحلة التي غابت عن عالمنا الثلاثاء 13 ديسمبر. الفنانة ميس حمدان قالت: البقاء لله، زبيدة ثروت في ذمة الله، ربنا يرحمها ويغفر لها. والفنان محمد رشاد قال: رحم الله الفنانة القديرة زبيدة ثروت محمد رشاد. مي سليم: إنا لله وإنا إليه راجعون، رحمة الله على الفنانة الجميلة زبيدة ثروت، البقاء لله. عمرو الليثي نشر آخر حوار بينه وبين الفنانة الراحلة زبيدة ثروت في برنامج بوضوح، وكتب: البقاء لله في وفاة الفنانة الكبيرة زبيدة ثروت، وصلاة الجنازة غدا الأربعاء بعد صلاة الظهر من مسجد السيدة نفيسة، وإنا لله وإنا إليه راجعون. والفنانة يارا كتبت: رحم الله الفنانة المصرية القديرة زبيدة ثروت، ملكة الرومانسية. وياسمين العلواني كتبت: رحم الله من كانت عيناها تلون شاشات التلفزيون الأبيض والأسود، زبيدة ثروت في ذمة الله. والفنانة هند صبري: توفت اليوم الفنانة الجميلة زبيدة ثروت، مع خالص التعازي لأسرتها، جمهورها ومحبيها في مصر والوطن العربي. والفنانة شريهان: إن لله ما أخذ وله ما أعطى، وكل شيء عنده بأجل مسمى، البقاء لله في فنانة قديرة زبيدة ثروت، إن لله وإنا إليه راجعون. أما الفنانة أحلام قالت: البقاء لله، زبيدة ثروت في ذمة الله، الله يرحمها ويغفر لها، كنت أحبها كثيرا، أدعو لها بالرحمة، ويا ليت لأحد يتفلسف، أعرف حركتكم بالأخلاق نسمو. والفنانة يسرى كتبت: رحم الله الفنانة القديرة زبيدة ثروت، أحد أيقونات الفن الجميل، هتوحشنا ضحكتك. أما الفنانة شيرين عبد الوهاب كتبت: وداعا لمن علمتنا الحب، صاحبة الأعمال السينمائية العظيمة وصاحبة أجمل عيون في السينما المصرية، رحم الله الفنانة القديرة زبيدة ثروت. أما الفنانة مي عز الدين نشرت صورة عبر حسابها على انستجرام وكتبت: إنا لله وإنا إليه راجعون، الله يرحمك يا أغلى الناس. وتابعت: ربنا وحده اللي عالم، هي كانت بالنسبة لي إيه، لأن علاقتي بيها تخطت تشبيه الناس لملامحنا، وتعليقها دايما إني الأقرب لقلبها. أنا لما عرفتها قربت أكتر من كده، هتفضلي دايما ليكي معزة خاصة في قلبي إلى أن ألقاكي. موقع كلاكيت فن ينعي ببالغ الأسى والحزن وفاة الفنانة القديرة زبيدة ثروت.